السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما تشوفوا البحر شي شوية راه قاصح، ولكن عندي شي شوية ديال العكري، شوية ديال الكتومة. غادي ندخل دابا نصيد وغادي نقول لكم اش كاين، لان ما عنديش امكانيات باش شي كاميرا نصور لكم كيفاش نتشد مع الحوت وداك الشيء. ولكن من بعد دابا غادي نصيد اليوم. عندي واحد عقيرشات كما تشوفوا، شوية ديال العكريش، ها هي شوية ديال العكريش، ها هي كما تشوفوها. كما تشوفوا شوية ديال العكريش قاصحة مخلطة وداك الشيء صغيرة عقريش. وغادي نصيد شي شويه ديال الكتومه. واحد البطاطا عندي واحد رايحه، ها هي بطاطا رايحه بزاف ولكن ما تنبغيش نصيد بها. وعندي واحد الراس ديال الكتومه ها هو، ولا غادي نقي نصيد به. وكما تنقول لكم انا غادي ندخل دابا للبحر نصيد. وغادي اليوم شهر 11 25 في الشهر، يوم 25 في الشهر، اليوم 3 شهر 11. وغادي ندخل دابا نصيد ان شاء الله مع الصباح، وان شاء الله غادي نرد عليكم. كما تشوفوا القويطين هو هذا، القويطين فين تنتخبى على البرد، نحط الحويجات ديالي. ها انتم كي مصايب كيف ما تشوفوا، ها انتم الحويجات ديالنا ها هما هنايا. بالنسبه ديال الراباله، المهم غنكمل لكم مزيان. كما تشوفوا درت واحد البيكي، حنا عاد تنعديو بهادشي. لبسوا الغاش وهذا، غادي ندخلو تاكلوا على الله. هو اللي غادي مازال بعض الرياس غادي نعلمهم كيفاش يصيدوا في بيلوطه، كيفاش العجنه، كيفاش هذا حلامه الفتاته، اي حاجه. انا تندير اي حاجه تنصيد، ولكن كاين شي معلومات اللي ما تنعرفش نقدرش نعرفها انا بزاف. تنتعلم، مازال تنتعلم، واخا انا تنصيد مزيان داك الشيء، ولكن مازال كاين بعض الناس تيجي وتيدخل لك شي حاجه في الدماغ ديالك من ناحيه الترباط الصنار داك الشيء. كاين الترباط الصنار كاين بزاف الانواع، ولكن احسن تربيطه ما تتحلش. كاين واحد الحل، واحد الربطه ديال الصنار ديال هادي تدور بالصباع ديالك جوج، هادي تتحل. الا كان شي حوت غليظ نيت صحيح مزيان، بعض المرات اكثر تتحل، تتولي بحال هذاك. وكاين عقده بحالها بطريقه اخرى ولكن ما تتحلش. يديها في فمو يقطع اي حاجه، ولكن الصناره ما تتحلش بصفه نهائيه. لهذا بعض الرياس غادي دابا هذا شهر 11 2019، شهر 11 شهر 12 هو داخل على الابواب. من بعد غادي ندخل دابا نصيد ان شاء الله، وغادي نوريكم الصيد. جيت نكمل لكم الفيديو نيت. غادي ندخل نصيد دابا بالطعم بشويه ديال الكتومه، شويه ديال العكريش، عكريشات قاصحين داكشي صغيورين. من بعد غادي ندخل معكم في التفاصيل ديال الصياده. انا باش ندخل باش نوريكم، انا ما بغيتش ندير فيديوهات، ما بغيتش نبقى ندير فيديوهات. خصني ندير فيديوهات اللي هما انا الحوت اللي تنشدو، ماشي تنتصور بالحوت. هذيك تتصور بالحوت ما يمكنش ندير التصويره ديال الحوت قديم ديال النهار ديال هذا، وانا باش نعيش هادشي اللي تنصيدو تنبيعو باش نعيش انا والعائله ديالي. وشكرا، تنكمل لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كيف ما وعدناكم صيد بعكريش هكا. هذا بسم الله واحد العقيرشات ها هما، العقيرشات اللي صيدت بهم دابا. كما قلت لكم شهر 11 بلو 5 2019. دخلت صيد شويه بالكتومه، صيد شي شويه ديال العكريش على البحر قاصح واعر بمعنى الكلمه. خرجوا لي شي بحور عمر البحر دابا خرج في حالاتي. ولكن جاب الله واحد الناس تقريبا واحد 3 كيلو ديال الحوت. كما تشوفوها ها هي، كاين شي نقول اللي مازال باقي حي. ها انت تقريبا واحد 3 كيلو ديال النصفي اللي صيدت بها. هادي صيدت بكتومه والعكريش، اكثر تيهز على الكتومه مع البحر خدام داكشي باش اللي شديت هاد البركه ديال 3 كيلو تقريبا. هي وان شاء الله كما انا عندي نوعدكم باش نعلم شي اخوان كيفاش يصيدوا المصايد ديال الصخيرات.
ها انت كما تشوفوا هاد الحوتات ها هما اللي صيدت، الحاصله اللي صيدت هي هذه. انا بغيت ندير فيديوهات تنصيد كيفاش نشد الحوت وكيفاش نتعامل مع الحوت من البحر واعر. وهذا شهر 11 2019 25 الشهر. اليوم الثلاثاء، اليوم ما هذا. وهذا يكتومه كما قلت، هذا عقريشه تنورد فيها نتاق بلا هذه. بلاتي غادي نوريكم شي طريقه كيفاش تبقى ديروا العقريشه، كيفاش توردوها، كيفاش ديروا لها ديال الماء. من بعد كما تشوفوا الاخوان، هذيك الصبا كنت درتها الراباله تاع البحر شي شويه نحيدها، كنت باغي نكرك في البلايه تيعمر البحر، ولكن كما تشوفوا شابوا لها هي هذه بريري ديالها تاي المسائل حويجات هذا. وشكرا على الاخوان. كما تتعرفوا الصياده راه هي هذه، الصح الخضر هو هذا كما تشوفوا. شويه ديال النظافه وبنادم يحتفظ على شي شويه للبيئه، حتى جا الصياد الميكات خنيشات يجمعهم ويحيدهم ما يوسخش المنطقه. وجيت انا صيدت في المصياد، جا واحد اخر يصيد المصياد تيلقى البلاصه حتى بغى تيجلس واحد المنطقه زوينه. وشكرا للصياده، الله يوفقكم، امين يا رب العالمين. هذا حوت باقي حي ديال شهر 11، وهذا كما تشوفوا الشرغوره مازال تيسبيري كما تشوفوا، باش ما يقولش الواحد راه تيتصور بالحوت هذا، ولكن الحوت باقي حي ديال الصباح. كما دخلت صيد بكتومه والمسائل هذا باش نحط لكم فيديو تشوفوه. هذه هي الطريقه باش نصيد بكتومه وداك الشيء. من بعد نوريكم بزاف الصياده، معلومات على الصياده كامله بدقه، والحياه ديالي تنعيش من هذا الحوت. مره تنصيد هذا المفيد، هذه الايامات اول مره تنصيد هذه الايامات. تنشكر الاخوان الرياس، الله يوفقكم، امين.